عسلامة. اليوم جديد جديد، موديل أسوة by جلبابيلا، المحجبة الأنيقة اللي لابسة عباية راقية بقماش ومحرج كيما يلزم، تعطي فخامة في اللبسة وتزيد وهرة في الطلة. العباية جاية واسعة ومهفهفة، فيها حرج مضخم يكمل ال look الملكي، ومعاها فولالة متناسقة تزيدها رقي وأنوثة. واليدين عملنا لهم double ملوطة باللاستيك باش تكون مستورة كي تهز يدي. عباية أسوة style محافظ وراقي للمرأة اللي تحب تجمع بين الحشمة وال style. اجا حذينا وقيس على راحتك. بوتيك العاصمة، نهج الجزائر بعد جامع الغفران، بوتيك المروج 5، شارع 20 مارس مقابل المستوصف، بوتيك الياسمينات، طريق مرناق. مرحبا بكم.